أهلا وسهلا فيكم ببيتنا اللبناني. بحلقتنا لليوم نعمل وصفة كتير سهلة وكتير طيبة، وهي طابات الكوكونات أو جوز الهند. وصفة كتير طيبة وكتير سهلة، وخلينا نبلش. أول شي بدي بلش فيه دوب الشوكولا. أنا هون عندي 100 جرام من الشوكولا الأبيض. أول شي بدي أقطعهم وبدي دوبهم. اكيد فيكن تدوبون بعدة طرق، فيكن تدوبون بالمايكروويف، على الغاز، او اذا عندكم المكنه اللي بتدوب الشوكولا مثلي كمان فيكن تدوبوها فيها. بكل الاحوال مهم انه نقطع الشوكولا لقطع صغيره. انا اول شي بدوب كميه قليله وبرجع بضيف عليها القطع الباقيه. بنحركهم من الوقت للتاني، وبستعمل أنا يا ملعقة بلاستيك يا ملعقة سيليكون. لتفاصيل زيادة عن كيف بدوب الشوكولا رح احط لكم رابط فيديو تاني عاملينه كيف اصول تدويب الشوكولا. وهلأ صار وقت حضر باقي المقادير. بدنا لهالوصفة 100 جرام من البسكوي. فيكن تستعملوا البسكوي اللي بتحبوه. انا هون عم بستعمل الديجستيف يلي من غندور. فيكن تعملوه بالمكنة وفيكن تدقوه على الايد. وهلأ صرنا جاهزين نخلط كل مقاديرنا. أول شي بدنا إياه هو 100 جرام من برش جوز الهند. بضيف عليهم 100 جرام اللي طحناه من البسكويت. وبدي أضيف هلا 200 ملي من الحليب المكثف المحلى. ونحن عنا وصفة على القناة كتير حلوة، بتلاقوا الرابط بالوصف. واخر شي بدي اضيفه هو الشوكولا دوبناه بالاول، 100 جرام من الشوكولا الابيض. بحركهم كلهم مع بعضهم لحتى كل المقادير اللي عندي تنخلط منيح مع بعضها. انا هون محضرة لوز وجوز الهند وصحن للتقديم. وبيضل علي بس اني شكلهم لطبات. فيكن تحشون باللي بتحبوه، فيكن تغلفون حتى بالشوكولا، بس نحن حنحشيهم حبة لوزة ونغطيهم بجوز الهند. هالحلو كتير هين وكتير طيب وما بده غاز. وفيكن تحطوا هلأ موفي وتبلشوا تشكلوا هالطابات. بنصحكن أكيد تجربوها لأنه طلعت كتير طيبة. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. ميرسي لكل المتابعين، وللجداد هون بليز اعملوا لايك وسبسكرايب تا ما يروح عليكم الفيديوهات اللي بنعملها. وإذا منكن بعد مفعلين الجرس فعلوه كرمال يوصلكن نوتيفيكيشن لما ننزل فيديو جديد. وباي باي.